وديجا معنا برشا دي ليكورنيان. Alors les licorniens تبارك الله عليهم وليد قاعد يفرمي فينا ويستلم فينا عليكم في البلاد. دونك في كل متر كاري l'objectif نتاعنا يولي عندنا un licornien. Allez, faites-moi un peu de bruit, licornien. Super. Alors, توا باش نحكيو على notion d'actualité. notion هذيا باش نبي نحكيو عليها. حتى في تونس زاد نحكيو عليها. نحكيو عليها بطريقتها. احنا باش نشوفوا الليدرشيب. فما في تونس شكون نحكي على الليدرشيب. اما احنا في ليكورن يا جماعه ما تخافوش نعملوا الليدرشيب كيما يعملوها الانترناسيونال. وباش نفهموا اكثر شو معناها الليدرشيب، شنو هما لي زافونتاج نتاعو والامباكت نتاعو في لونتربريز، فمش خير من هدى بن كيلاني باش تحكي لنا على الليدرشيب. Merci André. Bonjour tout le monde, je suis très heureuse d'être parmi vous aujourd'hui. Donc اليوم جيت باش نحكي لكم على موضوع كيما قلت عفيف حكيو عليه برشا عباد. اما قبل ما نبدا حبيت نشارك معكم حكايتي مع اول نهار ليا في الخدمه. En fait كيما برشا توانسه كملت قرايتي وتخرجت ولوجت على خدمه والحمد لله لقيتها. وجاء اول نهار باش نبدا فيه الخدمه. J'étais très heureuse et très excitée à l'idée de commencer une nouvelle aventure. والحقيقة تعدى une très belle journée pour un premier jour de travail. وجاء وقت الديبريفينغ تاع آخر النهار وجاء notre chef d'équipe وبدا باش يحكي. الحقيقة يا جماعة خدمتكم ما كانتش في مستواي. بعد 14 ساعة خدمة ووقفة وتعب قالنا vous êtes nuls, vous êtes nuls. Le choc de ma vie. جيت pour faire une partie d'une entreprise بعد أول نهار خدمة حسيت روحي rejetée de la famille que j'ai choisie. Est-ce le seul échange ما بين une équipe et son chef؟ هذا l'exemple اللي أنا يلزمني نتبعه durant ma carrière. والحقيقة depuis ce jour j'ai décidé de mener une petite enquête. باش نشوف زعما هالحكايه اللي صارت في الشركه نتاعنا ولا فما برشا شركات تونسيه تعمل فيها. دونك بعد ما قمت بالانكيت الصغيره جي كونستاتي اللي برشا مؤسسات تونسيه عندهم مشاكل في تونس، منها لو مانك دو كوميونيكاسيون انتربيرسونيل، يعني الديريكسيون والخدامه نتاعها ما عندهمش كوميونيكاسيون، ما يعرفوش يكومينيكيو ما بين بعضهم. لا ديريكسيون هي اللي عندها لي كونيسونس ولي انفورماسيون، وعامله كيما هيك ستيد اللي شاف اون كروا وقرر باش يمشي يصطادها وحده، مي مالوغوزمون ما في بالوش اللي نجم يتقلب عليه الوضع ويولي هو الفريسه. Le deuxième problème هي le manque d'innovation et de créativité. نتصور اللي برشا فيكم سورتو في معناتها في البدايات نتاعهم في الخدمه جاو بطموحات جديده وافكار جديده ويحبوا يطوروا ويحسنوا من الخدمه، واول ما جاتهم الفرصه باش يقدموا لوغ بروجي لعرفاتهم تكون لا ريبونس لو ريجي، ويقولوا لهم انتم هوني باش تطبقوا اللي نحنا نقولوا، مش باش تتفكروا ومش باش تطوروا. دونك اليوم يا جماعه باش نشوفوا مع بعضنا كيفاش باش نتهداو هالظواهر هذيا. دونك كيما قلت لكم قبيله وقت اللي جي موني une petite enquête، ما petite enquête، دونك لاحظت اللي برشا مؤسسات تونسيه قايمه على ان سيستيم بيراميدال، يعني ديريكسيون هي اللي في اعلى الهرم، هي عندها لي كونيسونس، هي عندها لي انفورماسيون، وهي اللي تاخذ لي ديسيزيون وحدها، والخدامه هما ينفذوا. ما فماش échange ما بين le manager et ses collaborateurs. Le sens de l'écoute et l'empathie sont quasi absents. sont quasi absents. والحل للمشكلة هذيا إن on inverse le système. يعني نقلبوا الهرم ويوليوا les collaborateurs هما اللي من فوق، يوليوا هما les décideurs.
leaders ou les connaissances et les informations يمشيو dans les deux sens. Mais les collaborateurs, les directions, ou mes directions, les collaborateurs, باش تكون les décisions à prendre هما les bonnes décisions. En d'autres termes, la bonne communication ou le travail d'équipe هما la solution pour l'évolution de l'entreprise tunisienne. La solution الثانية للمشكل نتاع l'innovation والcréativité الحقيقة أنا شفت أني تتمثل في l'expression out of the box. To think out of the box. C'est sortir de sa zone de confort, savoir prendre des risques et créer de nouvelles idées. Mais est-ce suffisant? Est-ce suffisant de créer de nouvelles idées dans une entreprise classique? Je ne pense pas. Parce que même si l'innovation et la créativité sont des outils importants dans le succès, pour le succès de l'entreprise, eh ben, le leader qui crée le bon environnement pour cette créativité et cette innovation, qui fait en invitant ses collaborateurs à sortir de leur zone de confort, en les incitant à prendre des risques et à créer le succès de leur entreprise. Et oui, leur entreprise. خاطر اليوم نحبوا الخدام التونسي كي يقوم يبدا ماشي للخدمة الصباح يقول أنا اليوم باش نطلع فكرة جديدة باش نحسن من الخدمة نتاعي وننجح l'entreprise نتاعي على خاطر نجاح l'entreprise هو نجاحي أنا. Et oui, عارفي est un bon leader. برشا عباد يسمعوني نحكي هكا ومنهم زملائي في الخدمة يقولوا لي يا اخي وين تحسب روحك عايشه في تونس رانا شنو الكلام اللي تقول فيه تي نحنا حتى النطق نتاعها ما نعرفوش ننطقوه باش نجموا نطبقوه. انا نحب نقول لهم اليوم ونقول لكم انتوما راهو في تونس صحيح عندنا ان مونك دو ليدر اما مش معناتها ما عندناش دي ليدر عندنا دي ليدر عندنا دو تري بون ليدر. واليوم اخترت باش نحكي لكم على واحد فيهم. السيد هذايا انسان بدا من الصفر وكون روحه بروحه ونجح وتبارك الله توا عنده دي بوتيك بريسك في كل الولايات نتاع تونس. السيد هذايا نهار من نهارات دخلت البوتيك من البوتيكات نتاعو نلقى الخدامه نتاعو ملمومين دون ان كوان مكشكشين. الحقيقه بهت قلت زعما عاملين له اعتصام هذوما وما كوريوزيتي ما بوسي مشيت قربت باش نشوف شنو هي الحكايه. نلقى في وسطهم اون بيرسون قاعده تشكر فيهم على الخدمه نتاعهم اللي خدموها وتشجع فيهم وتموتيفي فيهم. قعدت باهته عيطت الوحده فيهم وسالتها قلت لها شكون السيد هذاك؟ قالت لي هذاك عارفنا مولا نمول. يا اخي انا بهت الحقيقه اول مره نشوف المشهد هذاك. هي عاد كيف راتني انا باهته قالت لي راني قد ما خدمت في خدمت وعمري ما خدمت عند انسان كيفو. السيد هذايا ما فماش منه برشا. السيد هذايا هو حماد يعبيد. حماد يعبيد اللي اليوم ما عادش معنا الله يرحمه. اما لي فالور اللي زرعها في الخدامه نتاعو لي فالور اللي بنى عليها لونتربريز نتاعو مازالت وخلات النجاح نتاع لونتربريز نتاعو متواصل. اليوم يا جماعه برشا انتربريز تونيزيان عاملين كيما هاك الانسان اللي ساقه مقصوصه ويحب يخلط على ان تران اون مارش وكيما لا بروتيز دو جامب هي لا سوليسيون باش العبد هذاك يرجع يجري ويخلط على التران. لو ليدرشيب هي لا سوليسيون باش هاد لي زونتربريز هذوما يخلطوا على التران دو ديفلوبمون دون سو موند دو كونكورونس. صحيح اليوم تونس عندها ان مونك دو ليدر وصحيح اللي كلنا نو سوم دي ليدر كيلكو بار في خدمتنا في عائلتنا في لونتوراج نتاعنا. واليوم وغدوة نتوما تنجموا تكونوا les leaders de demain et pour une Tunisie meilleure. Merci beaucoup. نتفرج شوية نخرج شوية بالشعارات نعمل شوية جيمناستيك. شحالكم حركوا شوية. On va faire de la gymnastique. أما جيمناستيك اللي باش نعملوها اليوم وانتوما في بلاصتكم سي فما عباد باش يسخنوا يحبوا يجيو بحذنا. Donc en fait maintenant on va voir la gymnastique du cerveau et on va voir le brain gym avec
بيكم نرحب بيكم. باش نحكيو على البرين جيم. اما قبل ما نحكي على البرين جيم باش وصلني انا البرين جيم وباش وليت نعرف. صارت حكايه صغيره بالنسبه لبنتي. انا ولي عندي زوج وليدات طفل وطفله. بنتي كتابتها شويه ما تتقراش. من الايامات الاولى في لاني سكولير راهو حتى الطفله مش نورمال. من غدا جيت باش نهزها تبلوكات ولا تبكي وشدها كريز. عجبني شنو الحكايه. كي جيت نثبت لقيت انها تعرضت لعنف لفظي في المكتب نتاعها. والعنف اللفظي تنجم تقول عمل لها بلوكاج، ما تحب تشوف لا اصحابها ولا تمشي تشوف المكتب. مشيت حبيت نستفسر الحكايه لقيت صحيح الباري المديره بيدها في بالها بالحكايه طلبت السماح للجون اما كان باش نخلي الطفله غادي باش تبيع. دونك اول حاجه عملتها نقلتها المكتب وقلت يلزم نثني ركابي على صغاري ويلزمني نعرف شنو هي فما دي بروبليم اللي ماهوش متداولين وما نعرفوهمش اللي هما صعوبات التعلم. ساعات برشا اولياء يعرفوا صغيرهم ما يعرفش يكتب اما ما يعرفش علاش. يعرفوا انه ما يعرفش يكتب والا يبدا صغيره تحفظ وما يحفظش. كل قايل انا حاول نحفظ فيها ماشي. من هنا نعمل في لي ريشيرش. الخيط صحيح انه فما لي بروبليم دابرونتيساج اللي هما يتسموا لي ديس. لي ديس هما اللي هما ديسغرافي، ديسكالكولي، ديس اورثوغرافي لي ديسلكسي ما على الكومون تاعهم. دونك ديسلكسي سي بون. دونك قلنا كي شفت جيت نشوف نلقى فما موجودين ولكن ما نعرفوش احنا في تونس ممكن تعبير عندهم فكره على حكايه لي ديس. لي بلوبار ما عندهمش حتى فكره. بورتون احنا نتبعوا في السيستيم ايديوكاتيف فرانسيس وهما غادي عندهم عندهم بخلاف عندهم لا عندهم فيديراسيون صحيح. عندهم فيديراسيون دي ديس. عرف عندهم فيديراسيون كامله تاع لي ديس. دونك بدينا حبيت نشوف شنو هي الحكايه. برشا ناس كيما كنت نحكي لهم تخبي الاغلاط نتاع صغارها والا تخبي لي بروبليم الموجودين عند صغارها. يمشي في بالهم هما هذوما لي ديس. يمشي في بالهم هما اللي مرض معدي. الديس هو مرض معدي والا مرض قاتل. بالعكس لازمنا نعرفوا شنو هي لي بروبليم اللي عند صغيراتنا باش نجموا نصلحوا. نحطوا لي بروبليم اللي موجودين على الطاوله ونحكيو فيهم وفما الحلول. في العالم موجودين فما ناس اللي دي ليدر اسمهم معروف عالميا وهما كانوا في الصغرى عندهم دي بروبليم دابرونتيساج اللي مثلا كيما مسيو توماس اديسون اللي هو لولا سوليسيونار انا في الظلام هو اللي اخترع الامبول تاع الضغط. اللي ما غادي التسويره الاخرى نعرفوا الناس الكل البيرت اينشتاين. نتصور انا كي ما لقاش السوتيان فاميليال نتصور راهو يصير صوت شعبي. تيرمون كي تشوف الفيزيك نتاعو تحس شنو يعمل. اما يسوفي لقى سوتيان من الصغرى معنى هذايا راهو يلزمنا احنا كاولياء ما نرميوش كل شيء على عاتق الاطار التربوي. لازمنا نحاولوا نعرفوا لي بروبليم الموجودين باش نجموا نصلحوا وليداتنا. من هنا توصلت انه لي بروبليم هذوما موجود فما الحلول موجوده اللي هي وصلت سامحوني نلقى مسيو بول اديسون هذا يعمل اون ميثود سماها البرين جيم. والخالد السيد هذا مش وحده راه عنده كولابوراتور معاه خدموا معاه باش يوصل عمل الميثود هذه وهي راه نعرفوها احنا الناس الكل نعرفوها اللي هو علموا اطفالكم وهم يلعبون. هما لا كينيزي ايديوكاتيف هو يسميوه. حتى في اوروبا يسميوه لا ميثود اديسون على اسمه هو. الميثود هذه سهله ياسر. تو نقول خايل شنو هي الميثود شنو نعمل اما خدم عليها دوبوي لي زاني 60 حتى لي زاني 80.
ابارتير دي زاني 80 بدا يطبق فيها وموجوده في 80 دوله في العالم. علاش ما نعرفوهاش احنا؟ هاو حل من الحلول سامبل ياسر وحل معنى نجم نتعاملوا به الصغار والكبار. فكم بالحديث انه من الاول راهو عملوه للصغيرات.